جروح. اشتقنا لك، كيفك كيف احوالك، كيفك احنا اشتقنا لك، كيفك. في بالسما ملاك، هذا الملاك اسمه جوزيف، جوزيف مقلشي، بعت لك الهدية حتى تكون مبسوط، حتى تكيف مبسوط. ايوه برافو يا عيسى. يلا نادوني عيسى، تعال يا عيسى، تعال عيسى، انت عيسى غيور زعاتري. عيسى. تعال، شو بتعرف انت؟ بتعرف شو في ليش بيعملوا عيد الميلاد؟ عشان مين خلق؟ يسوع. خلق يسوع، برافو. هي كمان ايوب بيعرف انه خلق يسوع. وين خلق يسوع؟ لا يا زلمه، بالمغارة، بالمغارة، بالمغارة. بأي مغارة؟ ببيت لحم. ولك فظيع، فظيع. خلق بالمغارة ببيت لحم. وبتعرف بالسما كان في ملايكة كثير، وفي ملاك اسمه جوزيف بعت لك هدية. جوزيف مقلشي، وين هديته؟ اللي خلى عيسى يكيف. في غزال كان 500. في غزال كان 500. حبيبتي. صبي يا ولد، صبي. ولك ليش هيك عينيه حلوات احلى من عين البنات؟ اعطيني هديته. كيف بدي اعملها؟ اعطيها لابوك، اعطيها لابوك، العب فيها. كل سنة وانتم سالمين، انعاد عليكم. احلى الوردة، كيف حالك؟ هذا مين هذا؟ هذا جورج؟ جورج الحلو. مرحبا جورج، جورج الحلو هذا؟ جورج الحلو. مضل حلو؟ لا، خضرا، بأستيني. ليلة عيد، ليلة عيد، ليلة عيد. احنا جايبين لك الهدية من واحد ملاك، هذا الملاك اسمه جوزيف، جوزيف مكلشي، بعت لكم هدية حتى تنبسطوا وتكيفوا، وملاك عند يسوع فوق. كيف حالك؟ وين هي؟ اهلا مصوري، كيف حالك؟ كيفك يا بوس؟ شو اسمك انت؟ ايه؟ فارس؟ كيف حالك فارس؟ وين حصانك؟ لا تضحكوا، فارس يعني راكب على الحصان، راكب على الحمار. شو اسمه؟ فارس ايش؟ باشا. هو هذا، هو يلو يلو. يا فارس، هاي الهدية مين بعتها؟ في ملاك بالسما اسمه جوزيف مكلش، بعت لك هالهدية الحلوة حتى تفرح بالعيد ونغني سوا ليلة عيد، ليلة عيد. يا ما أهلك عغيابك طول شموع، ما تخلوا عن أصحابك. كل سنة وانت سالم. طول شموع، ما تخلوا عن أصحابك. لارا، كل سنة وانت سالمة يا لارا. كيف حالك؟ بأي صف؟ طب 5 زائد 5 ولا إيه؟ أنا كنت أفكرها 5 زائد 5 55. لا والله لارا، احنا جايين نزورك ونقول لك كل سنة وانت سالمة، ونعرف انك شاطرة بالمدرسة كمان. أي مدرسة انت؟ العاب. صدقني حتى كتابك حاسس موجوع. ماكلين رز جيرانكو. هدية، أقول لك الهدية هي من مين يا لارا؟ هي في ملاك بالسما فوق، كل سنة بهذا العيد بيجي ملاك صغير، هذا الملاك اسمه جوزيف مكلشي. جوزيف مكلشي، تعرفي له جوزيف؟ الله يرحمه. الله يرحمه. هو مبسوط انك انت مبسوط. تعيب الليل، تعيب الليل، ليل تعيب. زينو لك صوت جراس عم بترن بعيد. والله يرحمه جوزيف، رحمة الله عليه. الله يرحمه. باسم ماجدة امه لفارس بتقول له شكرا كثير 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 على جيتكم، والدنيا بلاها ملاها، فولا ولا بكثير كذا حبوا يشوفوا كيان العيلة. بس احنا مش زعلانين. بدي اقول لك شغله مهمة كثير، المسيح قال وجوزيف ذكرنا بهالكلمه وقالنا لا تبقوا مثل الذين لا رجاء لهم، واحنا عندنا رجاء، رجاء في الله، ما بنبكي، احنا بنفرح وبنتهلل. جديدة جدا من مختار نفذ. يلا فارس. مرحبا وشكرا بجيتكم، وكل سنة وانتم سعيدين. ليلة الميلاد الحرب، ليلة الميلاد.